ما تشهده البلاد من حركات احتجاجية جماهيرية مستمرة فإنها وبحسب ناشطين تلعب دورا مهما في عملية إصلاح النظام السياسي، لا سيما بعد وصولها إلى صناع القرار وتحولها إلى رأي عام، بالرغم من اختلاف الإرادات المغايرة لهذه الاحتجاجات. هذه الاحتجاجات بإطارها الموجود الحالي وبآلياتها الموجودة الحالية سوف توصل إلى نتائجها والأهدافها الجيدة، رغم أن هناك مشاكل كثيرة تحيط بها، وهناك تخويف، وهناك إرادات، وهناك قدرات أيضا من الأطراف الأخرى لمنحها والاستمراريتها. قد تتواصل مع صانع القرار نفسه وتتحاور معه، كل هذه وسائل ضغط من أجل التأثير على صانع القرار. مراقبون دوليون عدوا هذا الحراك الشعبي والمشاركة المدنية في صنع القرار جزءا مهما من العملية السياسية، متوقعين مستقبلا ديمقراطيا أفضل للعراق، خصوصا وأن الأحداث الميدانية على المستوى السياسي أخذت تصغي إلى الإرادة الشعبية. أعتقد أن المشاركة المدنية هو جزء مهم في العملية السياسية، وأنا كنت أراقب منذ أشهر عديدة جميع التغيرات التي تحدث في العراق، والآن يمكنني أن أشاهد دور المجتمع المدني في تغيير الاتجاهات السياسية التي تجري وأهمية هذا الدور في مستقبل العراق. في هذه الأثناء برزت حالات من الاعتقال والاختطاف لناشطين في التظاهرات خلال الأيام الماضية، ما دعا إلى تفعيل دور منظمات حقوق الإنسان والمطالبة المحلية والدولية في متابعة هذه القضية من قبل الجهات الأمنية المختصة. توجهنا إلى الجهات المختصة اللي هي وزارة الداخلية، وزارة الدفاع، الأمانة العامة لمجلس الوزراء، والجهات الدولية بالمطالبة بإطلاق سراح المختطفين. وبالفعل تم إطلاق سراح ثلاثة من اللي اختطفوهم في الجمعة قبل السابقة. يتبين من خلال ما يصبو إليه ناشطون أن البلاد تمر ولأول مرة بمرحلة مهمة قد تحدد مصير العملية السياسية المستقبلية، مع وجود دعم المراجع الدينية لجميع المطالب الجماهيرية الإصلاحية. ياسر الحطاب، قناة المدى، بغداد.